الصيد البحري التقليدي بالدار البيضاء. أصالة عن نفسي ونيابة عن أعضاء المجلس الإداري وكافة المنخرطين وباقي مهنيي الصيد التقليدي بميناء الدار البيضاء، نرفع إلى المقام العالي بالله جلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده آيات ولائنا وإخلاصنا وتعلقنا الدائم بأهل المجيد، مبتهلين إلى العلي القدير أن يمد في عمر قائدنا الهمام، وأن يحفظه بالسبع المثاني وبالقرآن الكريم، وأن يقر عين جلالته بولي عهده الأمير الجليل مولاي الحسن وصنوه الرشيد الأمير مولاي رشيد وكافة أفراد الأسرة الملكية الشريفة، إنه سميع قدير وبالإجابة جدير. والسلام على المقام العالي بالله ورحمته تعالى وبركاته. عاش الملك، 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 عاش الملك. الحمد الشكر طول عمرك. وديال السيدة اللي نشرنا الفيديو ديالها. عاش محمد السادس، عاش الأسرة العلوية، عاش محمد السادس، عاش الأسرة العلوية. الله يبارك في عمر سيدي، الله يبارك في من يفتح لنا هذا الباب ديال المرسى ديال الصيد البحري. وكنت لهاد الناس اللي واقفين معنا جزاهم الله خيرا، هاد الناس اللي واقفين معنا وهاد الجمعية اللي دارت لينا باش غتفتح لنا البيبان ديالنا. كنا في ديك المرسى اللي كنا الاولى كانت عشوائية، دابا ولات حضارية. خص الانسان اللي معنا خصهم يتنظموا. كنقول لك سيدي الله يخليك، وشكرا وشكرا على هاد الناس اللي واقفين معنا وجزاك الله خيرا. شي كلمة حقا للناس هذوما. راه مولف هاد الناس اللي واقفين معنا وجزاك الله خيرا. شكرا لك. شي كلمة. بارك الله فيك. تشكر هذا الحضور هذا، وتشكر الناس اللي تشكروا الناس اللي مثلينا، فهمتيني؟ احسن تمثيل هذا ما كان. احنا معاهم. وعا سيدنا. احنا معاهم فين ما هاد الناس اللي داروا جمعية، احنا معاهم فين ما يحطوا يديهم ولا رجليهم ويحتاجونا، احنا واقفين معاهم. بغاونا الوقفة، اي وقفه نوقفوا. حنا تايقين فيهم، حنا تايقين فيهم. اللهم لك الحمد. كاملين. شكرا. هذا السيد هذا عبد كامل، هذا السيد هذا كيف رئيس قديم، راه من الاولين حلينا عينينا لقينا هذا الرئيس هذا، فهمتيني؟ هذا الرئيس هذا من حلينا عينينا لقيناه من الناس المناضلين تا هو على القطاع، فهمتيني؟ وعنده غيره على القطاع، زيزون، وعنده غيره على القطاع، فهمتيني؟ عنده غيره على القطاع. وعاش محمد السادس، عاش سيدنا. شكرا، شكرا لك، شكرا لك. عاش عاش. لا. اعطيه ستة يعني هو. يعطينا اشارة. تيدعي مع سيدنا، تيدعي مع سيدنا الله ينصرو، تيدعي مع سيدنا الله ينصرو. الكل واحدة، اتحاد واحد. اسمعني اسمعني كتسمعني. لا لا نعيشوا، لا قال لك حنا بغينا نعيشوا. عاش الملك، الله ينصر سيدنا. قال لك فاز. كونوا ديما مجموعين. شكرا. بغينا عندي، قال لي هذا. اخوان، واحد الدقيقة، الله يجازيكم بخير. واش خصكم واحد الايه قرانية؟ الله يرحم الوالدين. هذا. لا لا، اللي ولدك ولدك تهلا فيهم، الله اللي غيخلصهم، فهمتيني؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الاخوان، الاخوان الاخوان. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الارض، ان تبدوا ما في انفسكم او تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، قالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجمعنا جمعنا هذا، اللهم وفقنا ما فيه خير ترضاه، اللهم ارحمنا برحمتك، واغفر لنا بمغفرتك، واهدنا بهديك، واعف عنا بعفوك، انك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك الواسعه يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اشكركم يا اخوان.